رمضان مبارك. اليوم دخل علينا رمضان، وابتداء من غدا الاثنين غادي يتبدل التوقيت المدرسي. شنو الجديد؟ بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا التفاصيل كاملين. السلام عليكم. اليوم هو اول ايام رمضان، وغدا الاثنين غادي تبداو بتوقيت جديد في المدارس. وزارة التربية الوطنية اعلنت على هاد التغييرات وخصكم تعرفوها باش تكونوا مستعدين. بالنسبة للابتدائي، الدخول غادي يتاخر بنص ساعة والخروج غادي يتقدم بنص ساعة، يعني القراية غادي تبدا شوية معطلة وغادي تكمل بكري مع تقليص مده الحصص باش يكون الوقت متوازن. الاعدادي والثانوي التاهيلي، بالنسبة لايام الاسبوع من غير الجمعة، البرنامج ديال الدراسة في الفترة الصباحية غادي يكون على الشكل التالي: اول حصة غادي تبدا مع 48 دقيقة حتى 9:25 دقيقة، من بعد تكون استراحة ديال 5 دقائق، ومن بعد الحصة الثانية غادي تبدا مع 9:30 حتى 10:15 وغتكون استراحة ديال 10 دقائق. من بعد بالنسبة للحصه الثالثة غادي تكون من 10:25 دقيقة حتى 11:10 دقائق وغتكون استراحة ديال 5 دقائق، والحصه الرابعة غادي تكون من 11:15 حتى 12. بالنسبة للبرنامج ديال الدراسة في الفترة المسائيه، الحصة الاولى غادي تبدا مع 12:30 حتى 1:15، من بعد غتكون استراحة ديال 5 دقائق. من بعد الحصة الثانية غادي تبدا مع الوحدة وثلث حتى 2:05 دقائق، من بعد غادي تكون استراحة ديال 10 دقائق، والحصه الثالثة غادي تبدا مع 2:15 حتى 3، من بعد غادي تكون استراحة ديال 5 دقائق، والحصه الاخرى غتكون من 3:05 دقائق حتى 53 دقيقة. بالنسبة للتوقيت ديال نهار الجمعة غادي يكون مختلف على الايام الاخرى. بالنسبة للفترة الصباحية غادي تبداو مع 8:30 حتى 9:15، غتكون الاستراحة ديال 5 دقائق. الحصة الثانية غتبدا مع 9:20 دقيقة حتى 10:05 دقائق وغتكون الاستراحة ديال 10 دقائق، ومن بعدها الحصة الثالثة غادي تبدا مع 10:15 حتى 11 وغتكون الاستراحة 5 دقائق، ومن بعد غتكملوا من 11:05 دقائق حتى 11:50 دقيقة. بالنسبة للفترة المسائيه غتبدا الحصة الاولى مع 41 دقيقة حتى 2:25 دقيقة وغتكون استراحة 5 دقائق. بعد الحصة الثانية غتبدا مع 2:30 حتى 3:15 غتكون استراحة ديال 10 دقائق، ومن بعد الحصة الثالثة غتكون من 3:25 دقيقة حتى 4:10 دقائق، ومن بعد استراحة ديال 5 دقائق، والحصه الاخرى غتكون من 4:15 حتى 5. اذا غادي تحاولوا تشوفوا l'emploi ديالكم وتادابطيو على هذا الوقت الجديد. اذا ابتداء من غدا الاثنين غادي تبداو توقيت جديد خاص برمضان. كتبوا لنا في التعليقات شنو الراي ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش حتى هما يكونوا عارفين التوقيت الجديد.